بهذا الفيديو رح نحكي عن بيسان اسماعيل ومحمود وعلى التسريبات اللي طلعت عليهم انه هن عم يستغلوا بعض مشان المشاهدات، مشان مقارنات بينهم وبين نارين بيوتي. فالشي صار يا جماعه انه هيدي بيسان اسماعيل طلع عليها قصص انه هي عم تستغل محمود مشان المشاهدات، مشان انه يضلوا يقارنوها بنارين بيوتي ويجيبوا مشاهدات ويجيبوا تفاعل. ليش؟ لانه بيسان وحده شحاطه ما بتجيب مشاهدات، وانا استاذ العربي شحاطه اكثر منها. فبهذا الفيديو يا جماعه رح نشوف التسريبات اللي طلعت عليهم، رح نشوف اذا هذا اي ولا مو اي. ما بعرف يا جماعه اي، انتم جماعه متخلفين ما بتعرفوا بالانجليزي. اي هو يا جماعه انه روبوت ولا مو روبوت، يعني هني صوتهم مصنع على الروبوت ولا مو على الروبوت. وانا اقسم بالله ما بعرف فهم كلمتين على بعض، كيف بدي اصير يوتيوبر ما بعرف. فبدون طولة حكي وطولة مقدمة خلينا نشوف الفيديوهات ونعمل عليها ردة فعل ونشوف إذا عن جد هني اي ولا هذا حقيقة إنه بيسان عم تستغل محمود هذا عمره 16 سنة مشان المشاهدات. نارين خطبت، فنحن لازم كنا نعمل هيك شيء لحتى نضل نعمل مقارنات يعني ماما ما رضيت. طبعا مثل ما سمعتوا نارين خطبت، فهي لازم تخطب ولازم يعملوا مقارنات مشان يضلوا يجيبوا مشاهدات. يعني ما بعرف اقسم بالله اذا نارين بيوتي راحت زتت حالها من الطابق السابع، بتروح بتزت حالك من الطابق السابع مشان يقارنوا كيف هي. او ماي جاد، بيسان اسماعيل ماتت موتة اخرى من موتة نارين بيوتي. نارين لما ماتت وقعت على بطنها، اما بيسان اسماعيل لما ماتت وقعت على ظهرها. ويفضح عرضك على الظهر، انتظار ما عندك. اقسم بالله هي بحس لك بيسان اسماعيل اقسم بالله 79 من جسمها بس سيئين، والباقي هيك بيجي شويه بطن بعدين فورا صدر وراس. بطن ما عندها اقسم بالله، الاكل وين بيروح وين بينزل ما بعرف. بعد ما العالم شافت هذا التسجيل وسمعته وشافته قعدوا يقولوا انه هذا اي. فهذا شو عمل يا حذركم؟ هذا النشر المقطع على اول الكشفون، حب هيك يعمل عمل خير ويثبت انه هذا الفضيحه حقيقيه. اقسم بالله انه ما بعرف ادعي عليك بالخير ولا ادعي عليك بالشر وحياه امي، يعني حب يثبت انه هيدي الفضيحه حقيقيه ويثبت لهم انه هذا مو اي وانه هو يعني زلمه صريح وصادق هيك بفضحه للعالم. اقسم بالله الله يخليك، الله يحفظك، الله يحفظك بالنار وحياه امي. فشوفوا المقطع نزلوه. شباب إذا لحد هلا في حدا عم يقول إنه هذا الفويس AI، طيب خلص حنسمعكم نحن شيء. شوفوا البنت اللي قتلتني وحياة امي دمرتني. انت اسطورة، انت رائع. يفضح عرضك، يفضح. هذا صريح يا جماعة، بده يفضح هيك بكل صدق وبده يثبت لكم انه هو ماله كذاب. والكذب مو من شيمه، هو زلمة صادق. وهيدي الفضيحة طالع عليها شغلية حقيقية. الله يحفظك اقسم بالله، الله يكسر كل واحد من امثالك، الله يكسر من امثالك، كسروا كل واحد 2000 شقفة. فتحت لك قلبي، بتروحي بتسجلي صوتي؟ ماما بليز تركيني، بدي احكي. خلص. فهون يا جماعه بيسان عصبت، راحت انه احابيل، راحت اشتكت رفيقتي راحت فضحتني. يفضح ام المنطق، يفضح عرضك اقسم بالله. طبعا شو بتلاحظوا بنص المحادثه قالت بليز. هيدي النسخه الانجليزيه اللي فيهم ما بيتخلوا عليها لو يوقعوا بألف مشكله، اهم شيء يسلخوا لك كلمه انجليزيه بنص المشكله. يفضح عرضكم اقسم بالله. انا ما اتخانق مع رفيقي خناقه صغيره لما اخلي كلمه عليه، وبالعربي كمان يا ريت بالانجليزي. انا بستخسر عليه انه احكي معه انجليزي. انت كثير بنت غريبه وحياه امي. بعدين في حدا يا زلمه انت بنت مشهوره، في حدا بيروح بيشكي همه لرفقاته. ما بتعرف انه الرفقات مثل الكلاب، اذا ما اكلتيهم اكلوكي وتعشوا فيكي. في حكمه يا جماعه بس اقسم بالله نسيتها. ليش؟ لانه انا مخي فاصل وماني متغدي. محمود ليك ما بتتدخل؟ بس يا ماما. خلاص محمود، خلاص فقع حالك يعني. هذا وحياة امي اللي شو بتحبب ام بيسان بقول لكم ولا شيء. وحياة امي يعني بتكون حالة طيبة وما بعرف شو على الانستغرام وعلى الفيسبوك، بتيجي لعند محمود بيسحب فيه الاراضي البيت. اقسم بالله تقول شيء شحاطة، حتى شحاطة يمكن بتعاملوه باحسن معاملة احسن. تقول بتعرفوا هذا يا جماعة، هيدي الليمونة، نص الليمون بتلاقوه البراد صار له 300 سنة ما حد لمسه. ايوه هيك بتعملوا وحياة امي. طبعا هي كانت لطيفة لحد معين، لحد ما خلص فقعت معه طلعت فيه قالت له محمود بتقرب علي بفضح تعريس امك. شباب كله AI، هذا كله AI يعني ما تبغوا غير. تعرفوا شو؟ نجيبهم على ملعب طابة نجيبكم كلياتكم تتفرجوا. طبعا هون الشاب المهضوم حب يتهاضم كتير ومفكر حاله يعني ما بعرف يعني هيك مرح، حكيه حلو، حكيه بضحك. انا شايفه اقسم بالله ازنخ من علبه السردين هي اللي بتشتريها من الدكان التحتك تبعيت عمك ابو صالح، بتروب تاكلها اول لقمه بسم الله الثانيه بتكون عنده. هذا نفس الشيء. كمان حيقولوا AI. خلاص اوكي، هذا الصوت عشان بس اذا فكروا يكذبوا.
طبعا يا جماعه هذا الشاب انا ما بعرف مين هو، ولو اعرف راح افضح تعريس عرضه، لانه هذا الحكي كله ما بيصير. اقسم بالله وانا ضد هذا الشيء اللي بيصير، انك تطلع تفضح بنت. وانا ضد هيدي البنت اللي فتحت بيسان، وضد الشاب اللي عمل ردة فعل على فضيحة بيسان، وضد الشاب يلي عمل ردة فعل على البنت، على الشاب اللي عمل ردة فعل على بيسان. لا هذا انا صحيح. المهم يا جماعة هذا كان الفيديو من الأخير. بعرف الفيديو قصير، ما بعرف ليش عم صوره الساعة 4 الصبح، بس أنا ما بعرف شو مشكلتي. هلا بدي فوت أسلخ نومي لفي الصبح لأعرف أنا شو عملت بالليل وما بعرف شو. أنا بعد الساعة 12 ما أنا مسؤول عن حركاتي يا جماعة. فهذا يا جماعة الموضوع، ما بعرف، حبيت أعرف رأيكم بالموضوع. لا تنسوا اللايك، الشير، السبسكرايب، ومثل ما قلت لكم هي الشغلات كثير مضرة وما حد يعملها وما حد يفضح رفقاته يا جماعة، ويفضح عرضكم جميعا. بحبكم كثير وبشوفكم بالفيديو الجاي. بيس أوت.